طبعا الشيء المميز اللي هو اجى بهاي السيارة الماسحة مالتها العملاقة. شوف شلون عملاقة، ايش كبرها، شوف. كلش كبيرة وتحسها بها قوة، يعني رغم هي بس وحدة، والسايبر تراكتر وزنها كلش ثقيل بالنسبة للسيارات، انه من تشتغل تطق ردة فعل كلش قوية. وبالنسبة مالتها مال المي مالتها من الزراقات، خلينا نقول مال المي، من تشتغل ما تشتغل تظل تضخ تذب بالصفاح، لا، بس لما تنزل تضخ شوية وترجع تمسحها، تضخ شوية وترجع تمسحها. هم نقول اقتصادي وهماتين ما توسخ السيارة منا ومن هنا. هاي الماسحات، وتجي وياها ذني سناسر امامية مال الطريق والقيادة الذاتية. هسه راح اسوي لكم zoom عليها، تشوفون ذني سناسر وكاميرا، اللي هي هاي عن طريقها هي حتى بيها الأشعة هاي اللي خلينا نقول حتى لو ماكو مو كاميرا اللي تشتغل، هي اللي تشيك الخطوط الأمامية، وعن طريقها تصير القيادة الذاتية. كلش حلوة. بعد هواي بيها شغلات وفيكات، تابعوني حتى تشوفون الفيديو الباقيات.